اكبر شمش العشية وقعت لي عمرني ننساها و jamais تنموت. هي واحد يوم من الايام قررت نمشي لتركيا ونحيد الكرش ديالي، وقع لي مشكل مع السيدة ولا السيد كيفاش يقولوا لي تما، وهربت بالقراعي ديالي حتى لفرنسا. كيفاش؟ انا كنترعد دابا، كنعاود لك وتنترعد قسما بالله. شي دوك ملي كيديروا العملية كيبقاو دوك القراعي كيديروا فيهم الدم. ايه. انا وقع لي مشكل مع السيدة ولا السيد، المهم راه معروف، وهربت حتى لفرنسا بهذاك الشيء ديالي، وبقات فيه هاد الخلعة ما نكتبش لك. دابا زازت عليها 3 سنين. ايه، ولكن علاش هربتي؟ علاش ما خليتيوش يكملوا لك العمليه؟ مشكلة انا درت العملية ياك، معليش واخا طولت شويه، نعاود لك. علاش درتي كرشك؟ شنو عندك في كرشك؟ نعاود لك من الاول، ماشي مشكل. عاودي من الاول، عاودي. خويا، انا سيده، واحد السيدة مغربية تنعيش في فرنسا، كان المشكل ديالي هو تفرقت مع الراجل، شد لي ما تكتبوش السميات، ما تكتبوش السميات. انا هاي كتبت واحد السمية غنبلوكي. تفضلي. واخا خويا، كنت هنايا جابني، المهم كنت مع السيد الطليق ديالي، طلقني هنا في فرنسا وكان شد لي الوليدات وبغيت نشدهم وهو ما بغاش يعطيهم ليا، وبقى فيه الحال، يعني مرضت، يعني شربت الدواء وليت غليظه، وليت غليظة بزاف. وواحد النهار قررت باش نمشي نحيد هذيك. alors ملي قطعت هذاك الدواء ولات الفورمة ديالي عاديه، وقررت باش نمشي نحيد هذيك الشحمه اللي بقات لي في الكرش. مشيت لتركيا. يعني الغلط اللي درت اخويا معاذ هو ملي مشيت ما ديت معايا حتى حد وما قلتش حتى العائلة ديالي، مشيت بوحدي، ما فراسي حتى العائلة ما فروسهمش. يعني كون الله يستر وقعت لي شي حاجة تما ما كاينش اللي يجيب لي الخبار. alors مشيت، قررت، قطعت ال billet، مشيت. كتهضر معايا من هنا ومن لهيه، صورت لها التصاور وداك الشيء مع دوك اللي مكلفين، شافوا التصاور ديالي، قالت لك صافي ما كاين حتى شي مشكل. قطعت ال billet، مشيت لتركيا. فيا قلبي تيضرب. المهم جاو داني من المطار وداك الشيء، قطعت ال billet aller-retour على حساب 5 ايام ديال l'hôtel، قطعتها مع ال billet 5 ايام ديال l'hôtel. ملي مشيت درت العمليه، كيما مشيت دابا، مشيت دخلت في العشيه، الغد ليه داروا لي العملية في الصباح. داروا لي العملية مع ديك 9:30 ولا 10 هكا. في العشية بت تما في داك في السبيطار، ومن بعد دوني l'hôtel. بقيت في l'hôtel، كملت ديك 5 ايام. دازت ديك 5 ايام، صافي انا كملت 5 ايام غادي نرجع بحالي. ملي مشيت لعندهم تلاقيت مع العيد الكبير، يعني كان العيد الكبير. مشيت باش صافي باش نرجعو عند الطبيب باش يدير لي contrôle. كنت انا واحد السيدة هي كانت في نفس l'hôtel اللي انا نازله فيه، حتى هي عندها المشكل بحال ديالي، وكاينه واحد البنت مصايبه نيفها، هما من طاليان دوك البنات. صافي مشينا جميع، هي جداتنا، مشينا عندها، مشينا للطبيب. هو الطبيب déjà اصلا ما معروفش المهم ما عرفتش واش عندي الحق نهضر اخويا معاذ ولا ما عنديش الحق. المهم ما كيتعرفش الطبيب تما، ما كيتعرفش شكون الطبيب، ماشي بحال اي واحد بلاصة مشيتي ليها كتعرف الطبيب وكتعرف شكون اللي يدير لك العمليه. تما ما كتعرفش شكون اللي يدير لك العمليه. شكون هو هذا اللي دار لك هادشي؟ ما كاينش السمية ديالو خويا معاذ. هو جا، هو رسم داكشي اللي باغي يدير، هو رسم، وين المشكلة كيبقى داكشي مجهول. يعني هذا ظلم وهذا الصراحة معدي. يعني ما نكذبش عليك، دركا راه داز 3 سنين، وما نكذبش عليك اخويا، ملي كنشوف شي واحد غادي تما كيبقى فيه الحال. وما عنديش انا ما معروفاش، ما عنديش الحق نهضر، وكنت مخبيه على الوالدين ديالي وما كنتش نقدر نقول لهم شنو درت وشنو درت. يعني داكشي تحملته انا، يعني انا غلطت، انا غلطت، يعني درت ثقة في واحد الانسان ولا انسان اللي انا كنت غادي نموت فيها. اخويا معاذ، دازت عليا، الله يجعلها مغفرة الذنوب. المهم مشينا للطبيب، الطبيب ما معروفش، يعني ملي كيرسم لك داكشي كيزيد في حاله شويه. قال لي شوفي، ما نقدرش ندير لك سميتو، الا بغيت تزيدي واحد يومين ولا 3 ايام باش ندير لك العمليه. قلت لي علاش؟ قال لي عندك شوية دم ناقص، قال لي تقدر تموتي في العملية شي حاجه. قلت لي صافي غادي نمشي. alors هي جات هذيك خيتي بقات نا شكون هي نا. خيتي؟ شكون هي؟ نقدر نسمي؟ لا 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 لا، صافي كملي هي. صافي جات حدايا باش تحسب ديك الفلوس، شدت الفلوس. المهم بقات مجمعة معايا حتى جا الطبيب خدا فهمتي، كيطراسي وداك الشيء باش يقطع فين يقطع وداك الشيء. ما علينا، خدات الفلوس ديالها، كانت كتهضر وهذا الشيء. قلت لها صافي انا شوفي غير ردي لي هذيك الفلوس، انا غادي نمشي بحالي. المهم هي راه معروفه، معروف ولا معروفه، المهم هادشي راه بلا ما نذكر الاسم راه معروف. واش معروف ولا معروف؟ واش كاينه حتى مربوطة ولا ما كايناش؟ ما نعرف، هي كانت مرأة ودابا ولا راجل. المهم. المهم راه معروف، هو اللي كاين في هذيك الطريقه. ايوا صافي، قلت لك اخويا هو قلت لي صافي انا غنرد لي فلوسي وغادي نقطع ونرجع بحالاتي، وصافي غنسمح في هذاك ال retour، غنقطعوها بي واحد اخر ونرجع بحالي. après قال لي لا، راه غادي خرجت ورجعت، قالت لك لا، راه غادي يزيدوك شوية الدم، t'inquiète، وصافي غير تهناي، غيزيدوا لك شوية ديال الدم وصافي راه غادي تدوز العملية كلشي بخير وعلى خير. مشكله، انا كنقول ليها اولا كنقول ليه راني بوحدي وما فراس حتى حد من غير واحد الصديقة ديالي هي اللي فراسها. والمشكلة الصديقة ديالي قلت لها لا فات مني وقعت لي شي حاجة قولي لهم ها علاش وعلاش وعلاش. والمشكل اللي ملي غامرت هاد التغاميره هادي وصافي قال لي راه غادي يزيدوا لك الدم وهادي، غير صافي توكلي على الله. خفت، هبطوني ال bloc هذوك الطواركه، قسما بالله وربي الشاهد عليا ولا يخليني في هاد العواشر، كيقولوا ليهم كيغوتوا على هذاك السيد، كيقولوا لي لا، السيدة ما خاصناش نديروا ليها العمليه، وكيهضروا مع هذاك السيد مصري. ملي قالوا لي هكا، قالوا لي صافي ما بقاش بغا يتكلم، غادي عاطي بالدار هكا، وانا هو اللي غادي يفهمني تما. بديت كنعيط ليه هكا، كنسمعو يعيطوا لي محمد، كنعيط ليه محمد هكا هكا هكا. صافي مشى، دقوا لي داك الشيء، انا غيبت، صافي ما بقيتش عقل. داروا لي العمليه، الحمد لله ما ماتش، عمري طويل. داروا لي العمليه، طلعت الفوق، جابوا لي كان واحد البنت ما كتبرك معاك هكا لا خصتك شي حاجة ولا هذا، مشات مسكينه جابت لي الماكله. المهم حتى ديك البنت مسكينه ما تقدرش تحكي وما تقدرش تهضر، يعني بالحكم بنت ناس ما عندهمش وما تقدرش تهضر. المهم كتشوف بزاف د الحوايج وما تقدرش تهضر. مشات مسكينه جابت لي الماكله. بت هذيك الليله، الصباح رجعت l'hôtel. هي هذيك ملي كملت l'hôtel، يعني رجع باش نرجع ندير ال contrôle، والغد ليه غادي نمشي، يعني باش نرجع ندير ال contrôle. شافني الطبيب، جات هي قالت لي لا لا، ما تمشيش هكا، انا غنقطع لك ال retour، سمحي في هذاك ال retour هذاك، سمحي فيه وانا غنقطع لك ال retour وصافي. قالت لي تمشيو وتعيدوا معنا انت والبنت اللي عندها نفس المشكل ديالك، وكاينه بنت وحده اخرى مصايبه نيفه، قالت لي تمشوا كاملين تعيدوا معايا. قلت لها لا، انا بغيت نمشي بحالي وعندي البنت وهذا صغيرة وهذا الشيء. قالت لي لا، غادي تعيدوا معايا. المهم انا كنعاود لك وكنترعد، قسما بالله راه ماشي اشهار وماشي شي حاجه. راه واخا، خلاصه القول؟ خلاصه القول هي رجعنا عيدنا معاها. ملي رجعنا عيدنا معاها واحد العيد ماشي شلهي. المهم شنو دارت ليا؟ باعت ليا واحد الصمته وكدار في الكرش وواحد اللعيبة راه كيديروها هذوك اللي كيحيدوا القرقور هنايا، كي ما عرفتش سميتو، تحت اللحية هنايا تيديروا باش يشد لهم بحال الشد. بعتهم ليا ب 550، 500 اورو، 50 50 550 اورو بعتهم ليا. قالت لي هادو خاصك ضروري تاخديهم، يعني ما قداش داكشي اللي دارت فيا وبعت لي هادوك. ونسيتك اخويا معاذ، ملي كنا كنتفرجوا هكا فاش مشى على هي التلفازه، كنا كنتفرجوا، بان واحد المغني هكا من الجزائر هكا، وقالت لك هذا تيعجبني. قلت لها هذا ما عمرني ما تفرجت فيه، شكون هذا السيد؟ قالت لي هذا السيد قالت لي راه مات، وقالت لي كان غيوقع لك كما غيوقع ليه، كان غيوقع لك كما وقع ليه هو، قسما بالله وربي شاهد عليا. قالت لي كان غيوقع لك كما وقع لك، وقالت لي تتفصل كنت موجده لك الكفن ديالك. قسما بالله والله ما نسمح لها، انا كنتمنى من ربي الله يعطيها العذاب في الدنيا قبل الاخره. معليش انا ما بغيتش نبكي. واني المشكلة الكحله خويا معاذ اللي وقعت ليا هي ملي ساليت هاد الشيء، l'hôtel سالا والفلوس سالا و8 ديال المليون سالات ليا، سالات هذيك 8 المليون سالات. ومشكلة انا بقيت حاصله في تركيا وانا بوحدي. اكبر غلط هو درتو، مشيت بوحدي، ما قلتها لشي واحد، مشيت بوحدي. و après قالوا لي غادي تمشي تنزلي في واحد l'hôtel واحد اخر رخيص، كانت بقات شي حاجة قليله، نقول لك 200 اورو ولا 300 اورو. مشيت هزتني هذيك البنت، مشيت لهذاك l'hôtel، هذاك l'hôtel على قد ديك الفلوس معفن، هذاك l'hôtel معفن. بتنا فيه هذاك الشيء نهار العيد، بتنا فيه حتى كتجي لنا مكالمه، قالت لك غادي نصيفطوا لكم شي حد يحيد لكم هذوك les dragees سميتهم، ما عرفتش سميتهم بالعربيه، المهم سميتهم les dragees، هذوك les dragees اللي كيديرهم كيصفوا الدم. شي ملي كيتصاوب لك العملية كيبقاو دوك les dragees في الكرش، وهذوك القراعي راهم كيديروهم دركا البنات، راهم عاد دابا كيديروهم، راه دركا كيدوروا بهم هذوك الشيء عادي، كيصفيو الدم. alors ملي سمعت انا هكا، عيطوا لي البنات حتى هما نازلين في اوتيل اخر وانا في اوتيل واحد اخر. قالوا لي شوفي راه غادي يجيو يحيدوا لنا داكشي. قلت لها كيفاش يحيدوا لنا هادشي وحنا في l'hôtel و l'hôtel موسخ؟ يعني كيفاش غادي يحيدوا لنا هادشي؟ راه غادي يجينا infection ولا حاجه. عرفتي، انا ما نكذبش عليك اخويا معاذ، كنشرب داك الدواء باش يكالمي لي هذاك الحريق وداك الشيء. راه تعرف راه الكرش مقطعه، يعني من القنت للقنت. يعني انا بقيت كنفكر ونازلة في داك l'hôtel، قسما بالله الا قلتي شمس العشية راه ماشي شمس العشيه، راه شي حاجة فوق شمس العشيه. هبط هذاك التحتاني ما كيهضرش، ما يهضر، ما انا ما فهموش، كيهضر واحد اللغة ما فهمتوش. هو يعيط في التليفون لواحد السيد واش ميصري هكا ولا هو اللي دار ليا، هو اللي ترجم عليا. هو يقول لي راه قال لك تفاهمت معاه. قلت لي شوف، واش تقدر تغومبورسي ليا غير شويه، ترد ليا غير شوية باش نشد طاكسي؟ انا نويت نمشي للمطار، يعني بهكاك بالدم ديالي انا بغيت نمشي للمطار نطلع في حالي. انا بغيت نموت، كنقول لهم انا بغيت نشوف غير بنتي ونموت في فرنسا، ما بغيتش نموت في تركيا. ملي هضرت معاه هكا هبطت عنده، رد لي شي حاجه، انا ما نعرفش انا هذاك الفلوس ديال تركيا، انا ما نعرفهاش. عطاني داك الشيء اللي عطاني، هزيت la valise ديالي، هبط، شديت طاكسي وما كنفهمش، غير كنوريه هكا في سميتو. شديت طاكسي مشيت للمطار. مشيت للمطار، جبت لي الصرف، هو اللي هز بوحدو، قسما بالله انا ما نعرفش الفلوس، هز هو هذيك الفلوس، هزها بوحدو هذاك مول الطاكسي. وكنرجف اخويا معاذ، كنشف. والمشكلة شاربه الدواء باش نعس، وجاني النعاس في الطاكسي، جاني النعاس. والمشكلة جاني النعاس وانا بوحدي وغادي ننزل من الطاكسي، وقسما بالله ولادي حرام عليا ما راني، راه باقي عندي دابا الدليل وباقي عندي les photos، عندي كلشي. الا كانت شي مرا كتيق فيها ندوز نوريها كلشي في الخاص. Alors مشيت، هذاك السيد هز الفلوس ديالو في الطاكسي، نزلت دخلت المطار. دخلت المطار كانت شي حاجة قليله بقى عندي في ال compte. كنعيط لصاحبتي باش تقطع ليا البي، داك البي ما بغاش يتقطع، قسما بالله ما بغى يتقطع. صاحبتي مسكينه باغا تقطع ليا البيه، كنهضر معاها وكنرجف الخلعه، خايفة هي تشدني وتعاود تنتقم مني، تقول لك غدير ليا الشوهه. و même temps انا شاربه الدواء تاع النعاس، يعني وليت انا في واحد الحالة ما عرفتش كيفاش نوصف لك. صافي وليت كنرجف في المطار. جيت لعندهم، يعني كاين شوية ديال الفلوس باقا في ال compte وكاينه شوية ديال الفلوس عندي هكا ديالهم باقا في يدي، مديتها ليهم. قالوا لي كيفاش غادي نديرو؟ بقيت كنقول لهم نحط لهم la carte وكنحط لهم هذيك الفلوس، بغيتهم كيفاش غنفهمهم، ما بغا ما فهموا. بعدا قبل ما نوصل عندهم نسيتك اخويا معاذ، نسيتك. Alors ملي كنمشي راك كدوز في الديوانه، ملي مشيت وجهي انا منفوخ، يعني فاش عطيتهم la carte d'identité ديالي ما عرفونيش، قالوا لي شكون تي؟ قلت لهم راه انا، وريتهم ال billet ديال l'aller، قلت لهم ها انا فاش جيت وانا درت عمليه. قال لي عند من درتيها؟ وشكون هاد الطبيب اللي دار لك العمليه؟ عطينا ورقه. وهي ما كتعطيكش ورقه، يعني حتى طبيب مجهول، يعني مجهول، يعني ما عطاتنيش الورقه. يعني كيقولوا لي، قلت لهم جيبوا لي شي واحد يهضر بالفرنسي، راه ما نعرف نهضر بالفرنسي ولا العربيه، شي واحد يهضر بالعربية ولا بالفرنسي. صافي ملي كنهضر مع داك البوليسي هكا وبقيت عليه بالفرنسي هكا، هو يجيب لي واحد السيد هكا، بقى شدني، نقول لك قسما بالله الى 25 دقيقة هكا وانا واقفة معاه، وانا ما قادراش نوقف، فيا النعاس غنطيح، parce que minuit، صافي 12، 12 تاع الليل. هذيك الساعة خرجت مع 12، كون 12 وربع، 12 و20 راني كنت في المطار. كنهضر معاه هكا ترجف هكا، والو، شدني هذاك الوقت كامل. ملي صافي دزت من عنده، تفكيت منه، يعني ملي بقيت كنعطيه في هذا ونوريه في التصاور وداك الشيء اللي قلت لي راه انا وهذاك اللي كيعطيني ورقه، قلت لي ما عنديش. شكون الطبيب؟ je sais pas شكون الطبيب، ما عارفاش انا شكون الطبيب، طبيب مجهول. عمر الطبيب انا شحال من واحد دروك راه كيمشي وكيصاوب داك الشيء عندهم، ما كاين عين الكزاره وما كاينش اللي غادي يتصور معاه ويبين وجهه، ما كايناش هادي. تحداني شي واحد يوريك الطبيب تم عاد هذيك السيدة ويوريك الطبيب direct، ما كاينش داك الشيء بالتخبيه حسي مسي، باش حتى لو وقعت شي حاجة ما كيمشيش فيها الطبيب، حتى الطبيب كيقزر هنا، يقزر هنا، يقزر هنا، بحال شي حاجة كتذبح بلا رخصه، يعني بحال شي laboratoire هكاك ولا ما عرفتش كيفاش كيقولوا لي. انا تلفات لي كاع الهضره. Après صافي دزت من عند هذاك البوليسي ولا الديواني ولا ما نعرف القرينتو، صافي فتو، غادي نجي لديك البلاصة اللي كيدوزو la valise بوحدها وانت دوز بوحدك. انا مخابيه دوك القراعي اخويا معاذ، انا دوك القراعي ما بيناهمش. دوزت هذيك la valise وانا ما خاصنيش نهز الثقل، هزيت داك الثقل، حطيت ديك الباليزه فوق سميتو باش دوز. Alors كاينه ديك la machine باش انا ندوز فيها، غادي تبدا تصوني، غادي تبدا تصوني. جاو عندي بداو يقلبوني، صيفطوا لي جوج العيالات. جوج البوليسيات دخلوني لواحد البيت صغيور، بغا يشوفوا شنو هو اللي كيصوني عندي. قالوا لي هزي، صحوري مخبيه شي حاجه. نهز الكسوة ديالي كيبانوا ليهم لي دراجي عامرين بالدم، ما يقولوا لي ما شاء الله. يعني هادشي اللي فهمت، شافوا في بعضياتهم، حطوا يديهم على حناكم هكا بحال بغا يندبوا، وقالت لك ما شاء الله. صافي هادشي اللي فهمت انا. يعني قلت لهم راني دايرة غير بالصبر، يعني ما عنديش le choix، خاصني نخرج من هنايا. كيفاش غتشرح؟ ما كاين لما تشرح. صافي قالوا لي واش خاصني نديك الطبيب واش هادي؟ قلت لهم لا، كلشي هو هذاك. كندير لهم بصبعي هكا وكنضحك غير باش نفوتهم. صافي ملي دخلت نسيتك، ملي صافي قطعت داك ال billet بالنص ديال هذاك الفلوس وبهذاك سميتو، قطعت لك ال billet بزز، ما عرفت واش 450 ولا 500، ما بقيتش عقلت. لحقيتاش الطيارة اللي غنقطع فيها هي ديك اللي غطير الاولى. قلت لهم عطوني الطيارة الاولى اللي غادي نمشي. صافي غير بالاشاره، ما كنعرف لا لغة معاهم ولا حتى شي حاجه، وهما ما كيفورسيوش على راسهم باش يوصلوا لك ال message. راك عارف هما شوية ديال العنصريه، ما كيهضروش بشي لغة من غير اللغة ديالهم، شوية racistes في هذه الهضره، في التواصل. صافي هي هذيك، مشيت جلست. هذيك الساعة كانت 1 يمكن هكا، 1:20 هكا. الطيارة ما غادي تمشي حتى 6:30 ديال الصباح. اجي دوز لي هذيك من 1:30 ديال الصباح حتى 6:30 ديال الصباح. بركت فوق الكرسي هكا، صافي جاني النعاس، وانا ما خاصنيش نعس، انا خايفه، خايفة نعس ونغيب. ومع شربة الدواء وليت كنفكر كيفاش غادي ندير. صافي تا ما عقلش على راسي، وليت حاشاك غادي نمشي للطواليت. كاين واحد الولد تما كان جالس، الله يجازيه بخير والله يرحم ليه الوالدين ويرحم من رباه، ومسكين ليبي، ما عرفتش فين كان غادي وكان تما جالس. قلت ليه خويا، قال لي العام. قلت ليه شوف انا اشنو وقع لي وشنو وقع لي وشنو وقع لي، الا كانت وقعت لي شي حاجة وانت باقي هنايا، غير ملي تمشي دير شي فيديو عليا و قسما بالله. قلت لي شوف، قلت لي غير دير شي فيديو عليا، انا ها سميتي وها كنيتي وها وقع لي وها وقع لي، غير قول ها، غير قول انا فين، غير عاودها، واخا انا خويا ما تنعرفك ما تتعرفني، ها شنو وقع لي وشنو وقع لي. قال لي حرام عليها وربي ياخذ فيها الحق. وهذا مشى معايا مسكين، شدي من يدي هكا، parce que داك الدوا صافي خاصني نعس وانا ما بغيتش نعس. هذاك الدوا صافي كينعس باش ما كيبقاش فيك الحريق، خاصك تنعس. داني مسكين مشى معايا حتى للطواليت حاشاكم، بقى هو برا، انا دخلت وعاودت خرجت. صافي انا كنقول غادي نطيح هنايا، et après خرجت رجعت للبلاصه ديالي، رجعت للبلاصه ديالي. عطاني مسكين واحد ديك اللي كدار هنا في العنق، ما شنو سميتها، باش من قال لي هاتي الا بغيتي تنعسي. قلت له خويا غادي تجلس في الارض، هادشي راه في الارض. وشافوني هكاك، وجاب لي واحد الدري مسكين تركي، جاب لي هذاك الكرسي اللي كيبركوا عليه الناس مساكن اللي handicapés ولا الناس اللي دايرين العملية هكا. وقالت لي هذيك اللي خدامه تما، قالت لي non حيد الكرسي، قالت لي رد الكرسي لبلاصتو ما تجيبوش ليها. قسما بالله واحد ال raciste فيهم ما نقولش لك. صافي مسكين هذاك السيد، قلت لي شوف خليني نحط اخويا غير راسي عليك، الله يجازيك بخير، حط غير رجلك في الارض، غير نحط غير راسي، غير راسي، قسما بالله. قلت لي نحط راسي على رجلك غير باش دوز بي غير شوية عيني هكا، ما كنشوف غير الطواركه تما ما فهمت والو، وهذوك السمرين، الناس السمرين هما اللي كاينين تما. Après هو داك السيد مسكين جا الطيارة ديالو، قال لي اختي انا غادي نمشي، ديري شوية ال courage وقصحي راسك وهذا، صافي شوية راه قريب يصبح الحال، غير ديري ال courage. صافي انا ما بقاش عندي ال courage، ما نكذبش عليكم. صافي وليت تنطيح، تنغيب تنفيق، تنغيب تنفيق، تنغيب تنفيق، مع ما حسيت براسي تجو هذوك les pompiers ديال تركيا، جاو لعندي تما في المطار، بداو تيقلبوا فيا، قالوا لي غادي نهزوك ندوك للسبيطار. Après وانا ما قدرتش، قلت لهم لا. قالوا لي راكي مريضه، قلت لهم لا ما نمشيش، انا ما عمرني ما تجرأت وهضرت هاد الهضرة هادي خيتها معاوده، واني ما ماني كنتفكرها ما نكذبش عليك، يعني حسبي الله ونعم الوكيل، وما نسمحش ليه حتى اليوم الدين، ما نسمحش ليه ولا نسمح ليها، المهم ما نسمحش ليه حتى اليوم الدين. صافي تنغيب تنوض، قالوا لي شوفي الا ما بغيتيش تمشي معانا غادي تسيني على هاد ال dossier هذا، ال dossier غتسيني عليه. جات واحد المراة، المهم ما فهمتهمش، ما متفاهمش معاهم. جات واحد المراة كتهضر l'anglais وتهضر الفرنسي، هي فرنساويه. صافي، ديك هي اللي مسكينه حلت لي المشكل بيناتهم. قلت لها شوفي، انا قول لي بغيت نمشي في حالي وانا بغيت نموت في فرنسا. هو يجي واحد التركي ويقول لي بغيتي تموتي في بلاد الكفار وبلاد اليهود وما بغيتيش تموتي في بلاد المسلمين. قلت لي لا، هنا الكفار، قلت ليه ماشي لهي، لهي حاشا. قلت ليه لا، لهي اللي كيعرفوا. قلت ليه بحق الانسان كان مريض والكرسي ما بغاش تعطيه ليا. قلت ليه انا بغيت نموت لهي. صافي، تنقول لي ما جوج كلمات وتنطيح، راه ماشي بهاد la façon باش كنهضر معاك. كنقول لي ما خويا معاذ، جوج كلمات وتنطيح. تيفيقوني، كيقول لي سيني لهاد ال dossier، الا بغيتي تمشي ولا بغيتي تمشي معانا غادي تنوضي نديوك للطبيب. قلت لهم لا، بغيت نمشي بحالي. ولكن بلاتي بلاتي، انت كيفاش مشيتي عند هاد الناس هاد؟ واش كيفاش عرفتي هاد الناس؟ انت فين عرفتيهم؟ عرفتها غير في ال social media والاشارات وداك الشيء. انا كيسحب ليا بصح هذاك الشيء، يسحب ليا صافي، يسحب ليا بصح. انا قلت انا تكون هي دايرة في راسها داك الحالة، ما على باليش. انا يسحب ليا غير العملية غدوز بخير وهادي، ويسحب ليا كيتهلاو في الناس. انا ما يسحبش لي غادي نطيح في هذا المشكل هذا. انا ما يسحبش ليا خويا، كون يسحب ليا هادشي انا ما نمشيش. انا غير كملي، شنو الخاتمه؟ الخاتمه، صافي، هي قلت لي صافي سي، قالوا لك لما بغيتيش نديوك غادي تسيني على ال dossier وطلعي بحالك. هي هذيك، سينيت على داك ال dossier. صافي، ملي سينيت على ال dossier تسنيت تاني يمكن شي 3 ديال السوايع. جا الوقت اللي غنطلعوا فيه الطياره، وليت كنغيب وكنفيق، وليت كنغيب وكنفيق، كنفيق اخويا معاذ كيبانوا لي الناس غادي للطياره وانا كنغيب. عرفتي راه بحال شي فيلم، سبحان الله العظيم. راه كنعاود لك قسما بالله الا كنرجف كامله. يعني كيبانوا لي الناس غادي للطياره وانا كنغيب، كنغيب وكنعاود نفيق والناس غادي للطياره. واش كنقول؟ واش انا غادي نمشي؟ لا، خاصني نوض. وكنرجف كنرجف كنرجف وكنطيح مع شاربه داك الدواء. داك الدواء خاصو باش ما يجينيش الحرق، خاصني نعس. هذه هي المشكل. الحمد لله علمتيني. يلاه كنت غادي نمشي ندير عندها التسبيط. صافي، ملي لا اله الا الله. كنت غندير التبييض سميتو المناطق الحساسه. لا خويا ما كنت، والله الا حرام عليك، والله اذا كان ما كيقسم.